السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم سناك التوأم ديال الشيف محمود المصري. كي قلت لكم باللي عندك تاكل ما عندكش غادي تاكل الاكل المصري في المغرب، حصريا من عند الشيف محمود المصري. كي قلت لكم بغيت نشارك معكم هذا المحل هذا الرائع والاكثر من رائع، هذا المطعم المصري اللي جا في الدار البيضاء في رياض الولفه حدا الجامع الكبير، بالخصوص الناس اللي كيعجبهم الاكل المصري هذا هو النعت ديالو. دابا غادي ندخلوا نشوفوا اش دايرين معاكم الاجواء بعدا والصور، كتحس براسك في مصر ديال فنانين قدام مصريين، وحتى الوجبات بثمن مناسب وداكشي اللي تشهى لكم الخاطر، وحتى من الوجبات السريعة المغربية متواجدة 100%. وبالنسبة ليوم الجمعة راه كيكون ضروري الكسكس المغربي. ها نتوما كي كتشوفوا دابا راه كيوجد معكم بعض الاكلات، ونخليكم تعرفوا على الفيديو والمحل والوجبات اللي كيوجد. كنتمنى تزوروا في المحل ديالو وتذوقوا الاكل ديالو، الصراحة راه رائع جدا. ما تبخلوش عليا ب les commentaires زوينة، بال partage، بواحد ال j'aime. انا غادي نخلي لكم الرابط ديال محمود المصري، القناة ديال اليوتيوب ديالو باش تدخلوا عنده، هكذا غادي تعرفوا المحل اكثر واكثر. شكرا بزاف على المشاهدة، والله يخطيكم على المشاهدة ديالكم.